اهلا بيكم معايا في قناة بصبص والمطبخ. النهاردة جايلكوا بحاجة حلوة جدا، هو سجق شرقي بتاع شركة ميتكو. بجد حلوة قوي، واللي مجرب شركة ميتكو غنية عن التعريف. الحاجة بتاعتها نظيفة، اللحم بيكون صافي، مفهوش نسبة فول صويا والحاجات دي. انا جربت قبل كده البرجر كان حلو جدا، ولغاية دلوقتي بجيبه كمان حلو، وطعمه كمان حلو قوي، مش زي بتاع اطياب ولا بتاع حلواني والحاجات دي. فهوريكم بقى انا هعمل ازاي السجق الشرقي بخلطة تجنن. تعمليه بقى رايحة رحلة، تعمليه بالليل كده وانتوا قاعدين سندوتشات كده على السريع ومعاه طحينة. هينجز معاكي، وطعمه كمان بيكون جميل جدا. في السجق الشرقي ده، الباكت ده صغير، تقدري تجيبيه تعمليه على طول. بس انا كان متلج معايا، فهبتدي افككه بس كده من بعض، وبعد كده هقطعه. سيبته بس شوية لغاية ما فك شوية، ما تسيبوش لغاية ما يفك قوي، علشان وانتي بتقطعيه حلقات زي ما انا بقطعه كده، الخلطة اللحمة من جوه ما تطلعش من الهنك نفسه. فانتي بتقطعيه وهو مجمد، بس طبعا مش زي التجميد اللي هو كان في الاول خالص. فانا بقطعه كده حلقات صغيرة. عايزة تعمليه بقى صحيح زي ما هو كده وتشوحيه في شوية زيت وتعملي منه سندوتشات، ماشي. بس احنا بقى هنعمله بقى اسكندراني بالفلفل والبصل وكده. قطعت شوية بصل جوليان كده شرايح، وانا كان عندي هنا فلفل الوان. دايما بجيبه في الموسم يعني، وبحطه في الفريزر. بقطعه شرايح واحطه في الفريزر. ما اجي اعمل بقى كبده، اعمل سجق، عايزه اعمل اي حاجه بيكون يعني موجود عندي على طول، ببتدي ان انا اطلعه استخدمه هو مفيزر عادي. جبت طاسه بقى فيها نقطه زيت، يعني ما تكتريش في الزيت عشان اي سجق بينزل ميه وبينزل برضو دهون كده بسيطه. بديله طبعا، بخلي الطاسه تكون سخنه جدا، وانزل بالسجق اللي انا مقطعاه ياخد صدمه النار علشان ما يطلعش من بعضه. دي اهم حاجة علشان ما يفكش منك. وبعد كده اول ما بيبتدي ان هو ياخد لون كده ولونه يتغير للون الوردي، ببتدي انزل بالبصلة، يعني بصلة متوسطة مش كبيرة قوي. وبعدين بنزل بقى بالفلفل الالوان اللي عندي، فلفل اخضر على احمر على اصفر، المتوفر عندك حطيه. عايزة تحطي فلفل حامي، عايزة تحطي فلفل رومي، بس دي حاجة بقى اختيارية بتاعتك. مش بتحبوا الفلفل خالص ما تحطيش. حطيت بقى شوية ملح يعني صغيرين وفلفل، وحبة 7 بهارات، بس ما تكتريش عشان هو طبعا بيكون واخد البهارات بتاعته وجاهز. وبعدين عندي طماطمية واحدة بس قطعتها برضو رفيع كده، وشلت البذر اللي من جوه يعني باخد من بره بس علشان ما تعملش مية كتير. وكده السجق عندي جاهز. شايفين بقى شكله بعد ما خلص، ونزل كده الجوز بتاع الفلفل والطماطم، وعمل كده صوص حلو جدا جدا. شايفين الصوص اللي نزل منه ده، جنب بقى رز ابيض في العيش كده وطحينة وجرجير، تمام قوي. انا بقى كنت عاملة جنبه شوية بطاطس محمرة، وطبق ولسان عصفور وسمبوسة كده محشية جبنة. كان بجد أكلة جميلة وسريعة وما خدتش وقت ومنجزة جدا. والبطاطس دي أنا رش عليها التوابل بتاعة البطاطس بتاعة كنور، بتوديها في حتة تانية. يا رب الفيديو يكون عجبكم، وما تنسوش بقى لايك كتير الفيديو وشيروه لأصحابكم، وهاتوا برجر وسجق متكو هيعجبكم جدا. الشركة نظيفة جدا وحاجاتها حلوة قوي قوي. شكرا ليكم ومع السلامة.